السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح نخدموا كيف لي تريفو شوكولا. حنديروهم بمكونات قليله، بريباراسيون سهله ما ياخدوش كامل من وقتنا، والبنه تاعهم راح تكون مانيفيك. ميم تاني كيكونوا بريزونطابل كيما راكم تشوفوا فيهم. بالك هكذايا نكون نقدر نعاونكم بإون بوتيت ايدي، تحبوا تهدوا دي تروك في ميزون لحبابكم وناسكم. انا نقترح عليكم هاد لي تروف، حنعطيهم لكم بمقادير مضبوطه بطريقه ناجحه وبنه مضمونه. هكذا بلا ما نطول عليكم نروحو نشوفو كيف لي زانغريديون اي لا بريباراسيون تاع لي تروف تاعنا تاع اليوم. بسم الله، نشوفوا لا ريسيت تاعنا واش فيها كوم انغريديون. نحتاجو هنايا 250 غرام 250 غرام تاع شوكولا. انايا راني دايره ان ميلونج بين شوكولا اولي وشوكولا نوار. لا حبيتو نتوما ديروا ان ميلونج حيجوكم لي تروف تاعكم بزاف بنان. سينون لا حبيتو ديروا اولي وحدها ولا نوار وحدها ما كان حتى مشكل. كيما راكم تشوفوا معايا قسمتها هكذايا بشكل صغير. هنايا نحتاجو 100 مليلتر 100 مليلتر تاع لا كريم فريش. انايا هنايا استعملت اون كريم اللي يكون لو تو تاع لا ماتيير غراس تاعها عاليه، نسبه الدهون تاعها تكون عاليه، خيرتها 35% دو ماتيير غراس، 35% من المواد الدسمه. وهنايا نحتاجو 40 غرام تاع الزبده. هنايا نبداو لا بريباراسيون تاعنا. في كاسرونه ندير هذيك 100 مليلتر تاع لا كريم ديالي، هذا نحطوها كامل. بيان سور خدموا في كاسرونه ثقيله باش ما تتحرق لكمش هاد لا كريم ديالكم. فوالا هنايا هاي ليك انا راح نحطها تغلي فوق الفرنو ونرجع معاكم. هاي ليك هنايا لا كريم ديالي بعد ما سخنتها، نجي نضيفها على هذيك 250 غرام تاع الشوكولا. ضيفوها وهي سخونه بيان سور باش الشوكولا تاعنا تذوب. هنايا نحركو بيان باش الشوكولا ديالنا تذوب. ميم الا ما درت لكمش تقدروا ترجعوا هاد الشوكولا فوق الفرنو، بصح شنو ما تخلوهاش حتى تنشف لكم. هكذا غير بلا ما غيس دوك تذوب لي فاسيلمون. فوالا فوالا هنايا مازالني نحرك بيان في الشوكولا ديالي مع هذيك لا كريم فريش اللي سخناها باش تذوب لي بيان. فوالا هنايا في هاد ليطاب نزيد عليها هذيك 40 غرام تاع الزبده. فوالا توجور نحركو حتى تزيد تذوب لنا بيان هاد الزبده. بيان سور البنه تاع لي تروف تاعكم كامله رايحه تكون في النوعيه تاع الشوكولا اللي تستخدموها. الا درتو شوكولا اللي تكون النوعيه تاعها مليحه وتكون دو بون كاليتي وتكون بنينه، راكو رايحين تتحصلوا على دي تروف بزاف بنان ويكونوا هايلين. الا درتو شوكولا شغل هكذا برك سامبل كيما نقولوا غير تاع الماء والسكر، ماكش رايحين تتحصلوا على بنه اللي راكم تحوسوا عليها. معروفه هذه بلي البنه تاع لي تروف مربوطه مع البنه تاع الشوكولا اللي نخدموها بهم. فوالا هنايا مازالني نحرك. هنايا الزبده ديالي راهي دابت لي كومبليتمون. نحبطو كامل هاد لي باروا اللي طلعونا للفوق، شغل نديرو الشوكولا تاعنا كامل في لو ميليو تاع الريسيبيون. فوالا هكذا. وهنايا راني رايحه نغطي هاد الشوكولا ديالي بالبابي فيلم. لازم تغطوها. هنايا البابي فيلم ديالنا نديروه اون كونتاكت مع هاد لاباري تاع الشوكولا اللي درناه هكا باش ما تجيناش هذيك لاكروت الفوقانيه، هذيك القشره نورمالمون ما تجيناش باسكو درنا الزبده، مي بون اون سي جامي. هكذا ديروه اون كونتاكت بيان. فوالا هنايا راني رايحه ندخل الريسيبيون ديالي للفريجيدار من 3 سوايع حتى 3 سوايع ونص. نخلو هاد لاباري تاعنا تاع الشوكولا تريح وتحكم روحها بيان. هاليك هنايا الشوكولا ديالي بعد ما نحيتها من الفريجيدار خليتها ريحه مده 3 سوايع ونص. بيان سور هنايا راهي جامده الشوكولا، على بالنا بلي تجمد اون بليس زدنا لها الزبده اوتوماتيكمون حتولي جامده. هنايا نبدا نشكل في لي تروف تاعي. تحبوا تشكلوهم بمغرفه كيما انايا جبت اون كويير ا ديسير، سينون ولا حبيتو تشكلوهم بالميزان يعني توزنوهم سي لا ميم شوز.
فوالا نجيبو هنايا كونتيتي تاع الشوكولا ونبداو نخدموها هكذا بيدنا. فوالا نحلوها بيان، لازم تكونوا شويه رابيد باسكو تبدا تطلق روحها بيان سور. هنايا عندي كونتيتي تاع لي نوازيت توريفي، عندي نوازيت حمصتهم في المقله، حاجه اختياريه هذه، ندير لهم حبه لداخل. نتوما تقدروا ما ديروا والو، فوالا سي جوست هكذايا باش يجونا بنان ويجونا تانيك بريزونطابل. ونبداو نعطوهم الشكل بيدنا، هاوليك الشكل اللي نتحصلوا عليه. نحطهم في تبيسي دو كوتي، نزيدو نحو اون كونتيتي كما قلت لكم تحبوا تخدموا بالميزان سينو بلا كويير. هاوليك ميم بلا كويير ديجا حيجيكم كامل نفس الوزن. توجور نخدموا بيدنا، كونوا شويه رابيد باسكو الشوكولا كما راكم تشوفوا تطلق شويه روحها. فوالا هنايا نديروا لهم حبه تاع نوازات. لي نوازات تاعكم بيان سور كما قلت لكم ما حمصوهم باش يجوكم بنان، باش ما يجوكمش الكو تاعهم خضوره. فوالا ونشكلوهم. هنايا تقدروا ديروا اي مكسرات عندكم، تقدروا ميم ديروا لداخل لا بوري تاع لي فروي، فرامبواز ولا اورانج ولا ميم فريز، اي حاجه تحبوا ديروها تقدروا ديروها من الداخل. سينو ميم تقدروا ديروهم غير سامبل. نكمل نخدم انايا لي تروف ديالي كامل بلا ميم فاصون ونرجع معاكم. فوالا هنايا كما راكم تشوفوا معايا بعد ما كملت شكلت كامل هاد لي تروف ديالي، ولداخل درت لهم الفوغاج تاعهم بحبه نوازات كما شفتوا معايا، درت لهم الشكل ديالهم دائري دي بتيت بول وكامل من نفس الحجم. كما قلت لكم تحبوا تخدموا بلا كويير سينو ميم تقدروا توزنوهم. هنايا راني رايحه ندخلهم للكونجيلاتور مده 10 دقائق برك باش نقدروا نديروا لهم لا ديكوراسيون فاسيلمون، باش ديك الشوكولا ما تبداش تذوب مع السخانه تاع اليد وما تبداش ثانيك تفسد لنا لا فورم تاعهم. الوغ نحطهم في الكونجيلاتور ونرجع معاكم. بعد ما جازوا 10 دقائق على لي تروف ديالي خرجتهم من الكونجيلاتور، وهنايا رانا رايحين نديروا لهم لا ديكوراسيون كيف. هنايا عندي كونتيتي صغيره تاع الكاكاو غربلته بيان سور، هنايا عندي شويه بيستاش ملحي، وهنايا عندي لي بايات تاع الشوكولا هم لي كيفاش يجوا، بلا كاين اخوات لي ما يعرفوهمش نديروهم لا ديكوراسيون. فوالا تلقاوهم يتباعوا عند اللي يبيعوا دوزان تاع الكاطو. وهنايا بيان سور عندي لي كيسات من حجم صغير، خيروا لا كولور اللي تحبوها بيان سور. فوالا اول حاجه نبدا نفتح لي كيسات ديالي باسكو ابري كي نشدو لي تروف تاعنا ونرمدوهم في لا ديكوراسيون ونروحو نحلو لي كيسات راح نوسخوهم، وحنا ماذا بينا نخدمو حاجه بروبر. فوالا وتكون بيان فيني. فوالا هنايا راني بديت نخدم في لا ديكوراسيون. الحبه الاولانيه رمتها في الكاكاو، هايدايا نرمدوها وسيو يحكموها منين ما تباش باش ما تخلوش لي تراس تاع صبعتيكم، باسكو الكاكاو حيخلي لا تراس باش الحبه تاعكم تجيكم بيان فيني. هكذا نفضوها باش ما تجيش، باش ما يجيناش هذاك الكاكاو الزايد. فوالا ونحطوها في لا كيسات تاعها. هنايا توجور مازالني مع لا ديكوراسيون، هذه درتها في البيستاش الملحي. فوالا انايا اليوم خيرت لكم هاد لي تروف باردون بشوكولا هكذايا نوار وشوكولا اولي. نتوما تقدروا ميم ديروا شوكولا بلون وديروا دي غو ديفيرون، تقدروا ديروا غو فريز، تقدروا ديروا غو فرامبواز، تقدروا ديروا سيترون، ميم تقدروا ديروا كراميل انسكافي، تقدروا ديروا الكو اللي حبيتو. بيان سور نفضوهم كما قلت لكم الزياده تاعهم ونحطوهم في لي كيسات. نزيد معكم هنايا حبه اللي حنديرها في لي بايات تاع الشوكولا. فوالا هكذا نرمدوها بيان وسيو ميم لصقوهم باش يتغلفوا لكم كامل. فوالا هنايا نكمل نديكوري كامل لي تروف ديالي بلا ميم فاصون ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوهم في الشكل النهائي ديالهم. هم ليك هنايا لي تروف ديالنا بعد ما وجدوا، بعد ما كملت لهم لا ديكوراسيون ديالهم كامل كيما راكم تشوفوا فيهم جاو ما شاء الله. المقادير تاعهم لي زانغريديون تاعهم بزاف قلال، لا بريباراسيون تاعهم تانيك سهله ما تاخذش كامل من وقتنا. نتمنى ان شاء الله تجربوهم تنجحوا فيهم وتشاركوني لي روتور ديالكم. هام ليك من قريب كيفاش يجوا، فريمون جاو بزاف شابين بريزونطابل ما شاء الله. هكذا مليح تخدموا عفايس في ميزون وتهدوهم لناسكم ولحبابكم، هكذا تفرحوا الناس العزاز على قلبكم.
تقدروا تقدموهم كيما قدمتهم لكم انايا هكذا دون اون بواط، ولا ميم تقدروا تبدلوا لهم لومبالاج. باغ اكزومبل تخيروا امبالاج شباب الا حبيتوا تمدوهم كوم كادو pour vos proches ولا لي زامي ديالكم ولا الناس كوم وحبابكم. سي لو بليزير دوفرير، وميم تاني كيجيو شابين و بريزونطابل. هنايا ندوق معاكم حبه نشوفوا كيفاش جاونا. بسم الله. فريمون يجو بزاف بنان ما شاء الله. وشوفوا تاني هذيك حبه نوازات اللي درناها من الداخل تجي باينه، تجي بريزونطابل وتجي شابه. شاهدكم ان شاء الله في الجنه. انا نقول لكم جربوهم اكيد راح ينالوا اعجابكم. هنايا نكون وصلنا لا فين تاع لا فيديو تاعنا تاع اليوم. الا عجبتكم ما تنساوش ان جيم ان كومونتير اي ان بوتي بارطاج. ولا كانت لا بروميير فوا زرتي القناه ديالي لاشين تاعي وعجبتك ما تنسيش قبل ما تخرجي ديري ابوني هكذا باش يوصلك المزيد من الوصفات. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع غرسات جديده. مع السلامه.